السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا وسبحوه بكرة واصيلا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. أولا نشكركم شكرا جزيلا أنكم مدحتم لهذا العبد الفقير فرصة للتعبير عما في الضمير في هذه الحفلة الميمونة المباركة. أيها الحاضرون الأجلاء، أن الأنبياء الذين بعثوا في هذه الدنيا والرسل الذين أرسلوا إلى هذا العالم قد دعوا قومهم وأمتهم إلى التوحيد خالص النقي الذي لا يشربه شيء من الشرك، وأعلنوا أمام الناس أن الله هو الواحد الأوحد الأحد، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأنه هو الخالق الوحيد لهذا الكون العظيم وما فيه من الأشياء، وأنه جعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وإن من آيات الله جل في علاه ووحدانيته الخالدة الشمس والقمر والنجوم والكواكب والبحار والأنهار والأرض والسماوات والجبال والسحاري والينابيع والبخيرات والوابل والطلق والحلائق والمزارق والأنعام والدواب وطيوره وغيره، وما هذه كلها إلا دلائل الساطعة وبراهين قاطعة على وحدانية الله الحية خالدة، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرض يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمري، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. وقال في مقام آخر: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أيها الحاضرون الكرام، إن الكلمة التي انطلقنا بها الإسلام ونفرقنا بها في زمرة المسلمين سلكهم لها جزءان، ففي الجزء الأول ما أقررنا إلا بهذا التوحيد وأيقنا من أعماق قلوبنا أن لا إله إلا الله له الخلق والأمر، فلا يكشف السوء ولا يرزق إلا هو، ولا يدفع المصائب والأمراض، ولا يقشف الغموم والحموم إلا هو، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. جعل الله وإياكم من المحمورين بالتوحيد ومن المبلغين دعوة إلا العالمين أجمعين. وأقول قولي هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.